الحمد لله، نبدا بها، هادشي من الله. نعاودها، الحمد لله. شحال نقول، حنا كل واحد كي هادشي ال dream ديالهم وديالنا و درناها. جريونا في ال terrain باش نفرحوا البشر وكل واحد اللي كيتفرج وكل واحد اللي في stadium اليوم. ويعني نعاود، الحمد لله اللي درنا هذا الشيء ونشكر الله، وغادي نزيدوا ان شاء الله. هادشي ماشي شي حاجة زعما باش زعما ال finale صافي، ربحنا دابا، مشيونا دوزنا في ال finale اللي غادي يجي وغادي نوقفوا تما. لا، غادي نزيدوا، غادي نزيدوا باش نفرحوا الوالدين، هادشي الاولى، ال famille، كل واحد، البشر ديال المغاربة في المغرب والمغاربة في الدنيا. كلمة للجمهور المغربي، كلمة. الشكر بزاف عليهم، تبارك الله عليهم، اللهم بارك فيهم. كانوا 90 minutes سمعتهم، وما كانوا معنا من الاول، من الاولى. وهادشي اللي قلت، حتى انا فرحت باش نديروا هادشي باش نفرحوا.